أزول في اللون أسلم منون سير ما تيري ما كتب سكد نوغال أدنى ظرف البروغرام إنك ترجون ثربات الله جياسكا وقبل لا فينال لا كوب دو لا ليغ ان بروغرام لا ليني دروات ثانغاروث وقبل ونزرا راس كادي يكفو شامبيونان غادي يكمل غادي نهضر في لا ليغ فين تخدم لا ليغ ايفيدامون لو بيلون وسكواساكيني لاني ياكيني دونك تثرا لايكي ما تابوني مغير لاشين ثربعت الله جياسكا ايغوالنا لي زونطرينمون خمنا نوطرينمون لا خمنا نوطرينمون ساكيني ذنقارو قبل تروح السياسي ماشي ذنقارو ساكيني طريز مردي ليا نوطرينمون ازكا صباح وقبل تروح لا جياسكا غير تمدين تنقصنتنا باش تلعب كونتر السي اس سي ان ماتش زمادني امبورطون زمادني با فريمون في انك ترجعون ليكيب في لا فينال ديسدون داير مادنو غرض نهضر شويه في الماتش هكيني يد نهضر في ليكيب من السياسه تولين باللي يزمر لا جاسكا تيزمر تنيغوسي بيان اتسي تنيغوسي بيان ماشي قرارو تزمير لا مي تزمر تنيغوسي بيان الديبلاسمون كاع قسنطينه داوي 3 بوينت زعما تعاون انت مليح كي ندنا طرا ما نولي البروغرام تربات لا جاسكا ومثلا كومباري نخم كومباراتيف غير اينيك ترجون تربات لا جاسكا كنت ترجون تربات الميغرا بيسكا دميا غارنتي اي لا فينال لا كوب دو لا ليغ لا جاسكا صح ساعه دو ديبلاسمون يونر غيليزان يونر رقسنطينه مزور رقسنطينه براس روحها غيليزان 23 après bien sûr le dernier match avant la finale de la coupe de la ligue c'est contre le Mouloudia donc un match عندها وز مرات دينا تخدم لا روتاسيون ان ماتش كاين الماتش كتسمحط باسكو نزرا بلي ساعه الفنا كنظن اي بريمي نوفمبر توجور لانت لي ديفيكولتي مي مار نولي ليكيب المقرا 9 دي ماتش طري كومبليكي باسكو ليكيب المقرا تلعب نون سولمون في المانتيان اي ثوراك شويه نغلط نهضر في المانتيان شتي ستوري اكسوها من شويه تلعب في المانتيان ساعه دو ماتش تري امبورطون كونتر لو اس ما كونتر السي ار بي تلعب سيني ماتش ستادينس اي مقرا ريسامون تربح لي زيكيب الدرني ماتش تربح سيتي كونتر ليكيب هكيني قسنطينه زمرد ني مارن كومباري كان لي دو ماتش كسرجون لي زيكيب هكي تولي لا جياسكي ساعه بلوس ان افونتاج فيو لا سيتوياسيون كويك تلا مقرا لا بريسيون كويك تلا انت باش تخدم تسوي الماكسيموم دو بوين ذي لي ماتش كيني يديسدون ابريك فاكن دنا في الحاجه في ظل ميد نهضر في لا روتاسيون ودنا نثلق جامي ندو ثلق لا روتاسيون داين دنا يظل لنا نثلق لا روتاسيون مثل لا روتاسيون اللي تواخذ من انتيليجامون وندا نابي دافيون البوين كان اسونسيال سي كو هذه لينت لي شانس الى لي جوار ونسعرهم بويروك لا شانس اي بارمي او لان ميم دي غارديان لان ميم دي غارديان دي تربع لا جياسكا ويدي دبوينا سوغا ساكيني وسنف كان انا اوكين شانس الوغ كو سعان البوتونسيال مقر مليح كيني ذاين ولا ندير نسعى بروبليم ذا مقراني البوست غارديان يقدر انا بيوشيني لي كاتيجوري وكسار ميم لا ريكوريني دبوين بوست غارديان يكزمر ندف كان بلوس نو ماشي كان ندف كان بلوس الا قادر يلعب مده لا شانس مده سام ماتش مده دو ماتش مده الا قيل لي جوار كتواسكش من ذي ليفيكتيف ونتخمم راه كان في شامبيونا في واقي الا قادر يلعب في الكادون ولا بلي ليكيب نيتي بيان نخسر دي ماتش بريزونسي كرا جوار نخسر دي ماتش دونك فو ميو كنسي دني تلعب فضل تفكر لا شونس اللي ليغي غانونسي نظلي يقدي انونسين بلي توسحبس الشامبيونا لا ريزيرف خاطر ما نهضر في لا ليغ سيريوزمون دي شحارن مثل ذا لا سيزون اللي ندي هو سوغا ساكين نقيم كان سوغا ساكي مثل ذا لا سيزون ذا شو كيدن وقبل تفدو وقبل تكشم لا جاسكا ديال لا بريباراسيون نهضر في لي سيستيم دو كومبيتيسيون بلي ماشي لا بيريود دو كريز سانيتير ديجا كريز سانيتير ديجا زريض النيفو لي زيكيب هناك ولاش لي انفراستركتور ولاش وتخدم برا شامبيون 20 كلوب ماشي لا بريمير ليغ خدمنا شامبيون 20 كلوب بالماكسيموم 16 ماكسيموم 15 نو ثاني خمنا شامبيون 20 كلوب نزرب لو تكفونا راه وكلشي شو دار لي ليسونس كاف ما لا كاف تريفوزي تبرولونجي ابري الموا دو جويي جو بونس سي با لا بين نكمل شامبيون باسكو سان سير ريان تكفو دوزيام سان سير ريان دونك يفان حبس شامبيون وقبل ترجون شو درت مسال تاكيني وقابل عاودنا نبدل السيستم دو كومبيتيسيون سي بور سا دني بلي مي تهضر في ليكيب المقرا
ناد تلعب في المانتيان اي تو يزمل لي دايرين المانتيان سافا با اكزيستي ابارتير من 31 جويي ما يكفو شامبيونات حبسن يسون اوبليجي تحبسن هنا كاينين دايرو تكمل راه تقريبا تخيلن لي جورني توالع فرا الله جاس كان ولا شحال لي ماتش دو روطار دونك تحبسن سنين بون غالي نتا لي زيكيب باكي خم دو جروب فون يفو ايسيي دو تروفي ان اكور باش كو خاطر البروبليم انسان ماشي وين شامبيونان وثني وين شامبيونان زعما وين يكفن الكاسمون ديال مزوره ستفكن المهم سير كنا قارون يسن مي البروبليم سي دي زيكيب يلعبنا فوقلو وذيك يخدم المشاكل وذاك ما ليكيبيس قبل ناس ديال لي ماتش نتا قاعد يغلي كاين يغلي راه سي لا ريزون تاع مزوره تي ميفدل لي سيستيم دو كومبيتيسيون سي كو بيرسون نو فولي اسومي لي ريسبونسابيلتي نسيني الا قحشت تغليظ التغليظ كلاسير دينغا روح بالشامبيونات تغليظ يقدني لا فيريتي مي نوثني خاطي خدم انت كاكي يزاسايو زعارين كيني فانارس وهمن فانا داوينا جديد هذا فدرن سيستيم دو كومبيتيسيون سا سري لا ميم شوز باسكو لاش لا بلانيفيكاسيون ولاش شي قلان ولاش يا اوكين اورغانيزاسيون يا اوكين بلانيفيكاسيون رزل سي بور سا نعاود نوالي الشغل كاني ديال الفوتبول نكوني ونصابو النيفو هذا يقيم توجور اوسي ميديوكر هذه قيمه كاين النيفو نورمال يعجبنا غير الحال فوالا ذا قادين ستان تور دو ماجي خدمن ساعه تخمن سيستيم كومبيتيسيون باك تبدلن باش خملك voilà c'est tout à fait l'incompétence à l'état pur l'incompétence le maximum هذا كايني ذي بودي ديريجين الفوتبول الجيريان ما نغلطوا هاد النظره في السي اس سي هاد النظره في لاجياسكا السي اس سي نزار ستون ايكيب ايديوغال ريسامون كان ثوغال دار لي بون ريزولطا مي ابري كشميت انتيكل دو تندوالي لي ماتش سنينغورا malgré que ربحن دي ماتش امبورطون كونتر دي كونكورون ديريكت مي خسرنا دي انتيك دي بوين خسرنا ريسامون كونتر ليكيب المقرا ليكيب ما ناناليزي كان الماتش كان قالوا خسرني مقرا نهضروا ديال الماتشين لاجياسكا كونتر السي سي دي زوزو في السيستيم دي جونسن فهم كي ربحن ديجا الماتش ني اي غير تخسر لاجياسكا الماتش ني اون سول اكسيون كونتر اتاك ماركان ستوني كي باري يغلق نلعب يقلبنا في لي زيرور لادفيرسار تماركين جينيرالمون لي زيرور لادفيرسار صح ما دنيني مولاش لي زيرور وتسيلينا لي بي ستوني كي بيك تغيما نرثفير يتغلقن لي زيسباس اي كوم توت لي زيكيب الجيريان على كل حال يلعب نون كونتر دونك لاجياسكا الا قرص تعاود تنحشو اون دوزيام فوا تغلي دون لو بياج ماشي اون دوزيام فوا كان اون دوزيام فوا كونتر لو سي اس سي مي لو بياج كي توس خمد دو بياج حلو يغني دي شامبيونا دون تو لي ماتشين تلعب مثلا لاف كونتر اون ايكيب باري لاف ان بلوك با لاجياسكا سوفري مي ستاد نين سي اس سي زمر يعاون لاجياسكا سي بور سا نيغد مرنا ويلي كان لي دو ماتش il y a un point essentiel الا قاتي دنادر il y a un point essentiel الا قاتي دنادر فيغر الماتش كيني زمر لاجياسكا ساعه توت سي شونس دو سي ان بون ريزولتا سي كي ليكيب السي اس سي مونطالمون وليش وثلا فاليرمون فوقلو شو اللي غير لعبنا فوقلو اي البوديوم يفادشن مليح صروح انت سي ماتش كاين عندنا نروح للبوديوم سي لاسبي قلنا دي شغلنا لي سيبورتور نقسطينا لي سيبورتور سي اس سي وقيت السونتيمون دونك تولي غير مونطالمون زرب بلي لاجياسكا لي زيكيب كسوفور نوار لعبنا بالو كايني مي اسكو لا موتيفاسيون اللي كنا نربح لاجياسكا وي فاناتشيلي كوم دابيتود مي وستيلي راه كان ما نلعب مقرانا ما من نلعب النهد نعطينا الموتيفاسيون كور بلو غران دا لي زيكيب نيك خارفين مليح في لي رغلو نهضروا دا في لي زيكيب كاينه شحال يفردن لي زيكيب تشي ديك كواي واعرون لي ديبلاسمون لي لي ريسبسيون لي زيكيب يلعبنا في غلو اي مونطالمون لي سي سي ستاد نسيت اون ايكيب كومبليكي مليح تلافض يلا جاسكا ما تكشم ماده تربح لا باطاي وبالون الا قات ماركي الا قات كونكريتيزي لي زوكازيون باسكو راتي دي زوكازيون دي انتيكي نوفيل فوا ما براك وثنون كونتر سورتو ما نوثنيه خاطر ايفيدامون جو بونس با نوثنيه سين بون ايفانا داكسبتين اللعب مي وستاكسبتين راه مليح ادفغن فون اسيا دجوي الدويل ني ديال ديبي الماتش ابري ما تربح هذا الدويل ني مرات تفضل بالون نوثني فانا ريكولين دينا تصعيد الشوا تخدم دي زيرو دو كوفرتور ناتستو جو رونكونتر تخدم ضرا لا ميم ايرور تخدم شحال يفردان كونتر سيريوزمون كونتر ليكيب كي ديجا سي سي نخدم شحال يفردان نخدم لي زيرو مقارنه مليح لي زيرو اون ديفونس نيميرو 2 كونتر ولا قرا نعاود لي ميم زيرو ذاك نقرا دونك لافان الا قاد يغرب بيان الماتش اباري اسكو هادي يكشمس السيستيم نين 4 4 دوني سو كلاف لا كوب دافريك جو بونس كو سوينا راه يكشم باش هادي سي يربح لا باطاي تلماست
بيان سور اون فاز اوفونسيف نهضر شحال يبردنا في لا ديفيرونس. السيستم كي كتب دير لي فاز ديفونسيف فاز اوفونسيف. دونك باش يربح الميليو تيران يربح دي الديوال يربح دي لونتيسيباسيون يربح دي الكونترول هذه كونترولي تاع الماست. ابري تولي غير دي لافوكس لي تيتولار. فرونشمون تولي غير دي لافوكس لي تيتولار. نزرا ولا البروغرام بري ساعه ماتش يروح غير ليزان يا بري سيرتانمون المولوديه ذينا يزمر لي ليكيب يزمر خلال يلعبن اونيكمون دي انتيك باش هذا وين الريتم افون الماتش ني كونتر ليكيب المقرا. ارنتبع اتونتيفمون تبع الباركور المقرا تبع ميم الماتش ني المقرا اللي تولع في نزكا كونتر ليكيب البرج. ليكيب البرج غاليين شحال يقيني دونك انا ولي ليكيب المقرا. comment il va s'en sortir. Voilà, بدأ ثقرا لا كوتيديان نيميرو 258 فيديو كان لا روبريك كاين ماشي لي فيديو نخدم داك لا روبريك كان 258 كوميم شيفر ونرجع لك انا وغرس نكون لنا ثاني ميرثن وين مي قرتز كاد ديال لافو ماتش ادنا ولا نهضر في لي دو كومبو بروبابل اي لا روتاسيون ما نكوني اون طونك سيبورتور ما نبغات نخدم امي كارات نخدم ثاني ميرثن وين ارثم ليليث.